السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل سنة وانتم طيبين، رمضان كريم. وما ينفعش طبعا في رمضان وما نعملش قطايف. لازم نعمل قطايف ونعملها في البيت، ما نشتريهاش من بره. نعملها بطريقة سهلة وسريعة. تعالوا اوريكم طريقة العجينة ازاي. هعمل لكم عجينة تنفع للحلو والحادق، عشان هعمل لكم صنفين من القطايف. يلا بينا نشوفوا المقادير. اول حاجة عندنا المقادير: كوبايتين من الدقيق، ونص كوباية مية. دي من ضمن كمية المية اللي هنحتاجها هقولكوا عليها. خميرة وسكر ونشا، ومعايا كمان رشة ملح مش باينة شوية، بس معانا رشة ملح. تعالوا اقولكوا الطريقة. هاخد من مقدار المية نص كوباية مية، وهحط عليها معلقة كبيرة من الخميرة، ونص معلقة صغيرة او معلقة صغيرة سوري من السكر. وهقلب كتير جدا كده لغاية لما المكونات تتجانس مع بعضها. في الوصفة دي أنا استخدمت كوبايتين من الدقيق، واستخدمت عليهم كوبايتين ونص من نفس المكيال أو المعيار بتاعك، كوبايتين ونص من المية. واخدت طبعا من الكوبايتين ونص النص كوباية مية اللي انتوا شايفينها عشان اعملها للخميرة. كده هحط عليها يعني حبة كده من الدقيق، عشان تخليها تتفاعل أسرع، وتخليها تتفاعل يعني تبقى متفاعلة كويسة، عشان نعرف الخميرة تمام ولا مش هتنفع. هجيب بقى الكوبايتين من الدقيق معايا، وهحطهم في طبق العجن بتاعي، وهحط عليهم النشا بسنة الملح، معلقة كبيرة من النشا. تمام. وهقلب كويس جدا مع بعض لغاية لما نقلب. طبعا هستنى الخميرة لغاية لما تخمر. بعد كده هجيب الخميرة واتأكد انها خمرت وبقت مية مية. تمام. اذا شفت الوش بتاعها ده، يبقى كده الخميرة بسم الله ما شاء الله هتشتغل معانا كويس جدا. هقلبها تقليبة بس كده، وهبدأ احطها على الدقيق بتاعي زي ما حضراتكم شايفين. حطيتها وهزود عليها بقى بقية الكوبايتين ونص، يعني هحط كوبايتين من المية اللي فاضلين. طبعا انا حطيت مية على الكوباية اللي كان فيها الخميرة، علشان الخميرة اللي فيها خسارة، فحطيتها كده عشان تبقى متظبطة معايا كويس. تمام. وهقلب كده واحدة واحدة. انا طبعا هنا كنت بختبر هشوف انا هحتاج قد ايه من السوائل. طبعا والدقيق بيختلف من دقيق للتاني. فالغرض من القطايف دي انا عايزاها تكون العجينة بتاعتها شبه كده البانكيك، مش عايزاها تكون تقيلة قوي ولا تكون خفيفة قوي، عايزاها تكون الوسط، وهوريها لكم ازاي. وهقلب بقى بمضرب كهربائي او يدوي، اي حاجة عندك، تقلبيها كويس جدا، تضربيها كويس جدا لغاية لما كله كده يفك مع بعضه كده ويبقى مية مية. شايفين تقل العجينة؟ انا عايزاها بالتقل ده. هي هنا باينة ان هي خفيفة شوية، بس لما بتتساب بقى شوية كده تتحط في المكان دافي علشان تختمر بتتقل معايا. عندي هنا بقى الحاجات اللي انا هستخدمها: سوداني مكسر او مدقوق يعني، وعندي جوز هند وسكر وكمان زبيب. طبعا ممكن تحطي مكسرات اللي انت عايزاها، وممكن تحشيها اي حشوة انت حباها. انا هحط كله كده على بعضه. هحط الاول السوداني اللي انا مكسراه مع الزبيب مع السكر مع الجوز الهند. طبعا الكميات متساوية او زي ما انتم حابين. انا بعمل كمية مرة واحدة، ولو استخدمتها وفضل مني حبة مفيش مشكلة خالص. بحطهم في برطمان عندي في التلاجة او في دولاب المطبخ، وبستخدمهم في اقرب وصفة انا هحتاج فيها المكونات دي. فمفيش مشكلة خالص طبعا لو الحاجات دي زادت معايا شوية. هقلب كويس جدا السكر مع جوز الهند مع الحاجات دي كلها، علشان لما اجي احشي القطايف تبقى كلها بكميات متساوية في القطايف، في كل واحدة انا هحشيها. تمام. طبعا انا هنا زودت السوداني لان انا حسيت ان السوداني قليل شوية، فزودت الكمية اللي عندي كلها. عايزاكم بقى تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، ولو ما كنتوش اشتركتوا تشتركوا في القناة علشان تشوفوا كل جديد معانا. هنا بقى بعمل السيرب او الشربات بتاعي. هحط كوبايتين من السكر وكوباية ونص من المية وعصرة ليمونة. تمام. وهسيبها تغلي على نار هادية، وهحط لها الفانيليا. تمام. تمام معايا هنا. واشتركوا طبعا زي ما انا كاتبه كده، وفعلوا الجرس. هنا همسح بقى طاسه كده بسنه زيت، وادي كده العجينه بعد ما اختمرت معايا زي ما حضراتكم شايفين. تقلت شويه وبقى فيها كده الخميره بقت باينه فيها.
انا حطيت هنا مغرفة صغيرة علشان تطلع لي حجمها متوسط. على فكرة ممكن تعمليها قطايف عصافيري صغيرة خالص، هتحطي حبات صغننة كده وتحشيها زي ما انت عايزة. انا حبيت اعملها كبيرة المرة دي واجربها معاكم كبيرة. تمام، دلوقتي انا حطيت واحدة وهستنى عليها بقى على الهادي كده. هوطي النار عليها علشان انا عايزاها تستوي كويس، مش عايزاها تتحرق معايا من قبل ما تستوي. وهفضل كده مستنياها لغاية لما تعمل فقاقيع كده وتتفرغ بمعنى اصح، او تبقى فيها يعني ايه اماكن كده متفرغة علشان اعرف ان هي كده استوت. تمام، زي ما حضراتكم شايفين الفقاقيع بتاعتها دي كلها هتروح وهتبقى يعني اماكن فارغة كده في القطايف زي ما احنا بنشتريها من بره. شايفين اتعملت ازاي؟ هسيبها بقى لغاية لما تستوي براحتها خالص وبعدين هشيلها. زي ما حضراتكم شايفين هشيلها بالراحة وهحطها على فوطة نضيفة، فوطة مطبخ نضيفة، وهغطيها طبعا بعد كده، وهخليها متغطية لغاية لما اطلع غيرها وغيرها. وبنفس الطريقة لازم احافظ عليها، اول ما اطلعها لازم اغطيها. وده الشربات اهو عندنا، هحط له الفانيليا. تمام، انا عملت بقى الكمية كلها وزي ما انتوا شايفين لونها جميل جدا. طبعا لازم واحدة طبعا تطلع كده لونها غامق شوية، بس كل القطايف ما شاء الله طلعت حلوة جدا. انا كده بقى هبدأ احشيها، احط حبة على قد ما انا عايزة، وهقفل العجينة. هقفل القطايف كويس جدا زي ما حضراتكم شايفين، وهحطها في السرفيز. هخلص كل الكمية. تمام، وهقفلها كويس جدا برضو، هحط الكمية اللي انا عايزاها وهقفلها كويس جدا. القطايف دي ممكن نشتغل بيها كذا نوع، يعني ممكن نعملها صغيرة تتعمل بكاستر، بنوتيلا، بانواع كتير جدا. ف اشتغلي منها وما تخافيش، وان شاء الله تطلع جميلة جدا معاكي، وهتكرريها على فكرة على طول في البيت. دي اللي طلعت متحمرة معايا زيادة كده فما فيش مشكلة. هعمل كل الكمية مع بعض كده واحطهم في سرفيز لغاية لما اجي احمرهم على النار. تمام، وهجيب كده طاسة واحط فيها زيت وهبدأ انزل فيها القطايف واحدة واحدة. تمام، زي ما حضراتكم شايفين. هو انا هنا استعجلت شوية بس مفيش مشكلة، هستنى لغاية لما يحمروا من جهة واقلبهم على الناحية التانية لغاية لما يحمروا الوش التاني كمان. طبعا لو في زيت غزير، انا اسفة، طبعا الوشين هتحمروا في نفس الوقت، بس انا حابة اوريها لكم في طاسة كده عشان منظرها يبان. وكل سنة وانتم طيبين مع فنانيس. هنا بقى هحط بقى الشربات بعد ما طلعتها على طول وقلتها كلها. لو تلاحظوا ان انا عملت نص الكمية بالعسل بالشربات يعني، وصبيت عليها شربات وحبيت اصب كده عشان ما يبقاش الشربات كتير فيها، وده الكمية اللي انا سبتها اللي بالعسل. تمام كده، عملت 8 طبعا بالمقاس الكبير، وممكن تعمليها بمقاسات صغيرة، وسبت 7 تانيين اعملهم بقى باللحمة. تعالوا بقى نشوف ايه اللي باللحمة. طبعا عندي لحمة مفرومة معصجة بفلفل الوان او بفلفل اخضر زي ما حضرتك عايزة، واجيب صينية وادهنها بزيت واحطها بعد ما قفلتها كويس جدا. هحطها في الصينية زي ما حضراتكم شايفين، مش هقليها على النار عشان ما تبقاش تقيله معايا وما تبقاش مليانه زيت مطرح القليه. يعني انا عايزه اعملها حاجه كده ايه تكون خفيفه شويه علينا، فعملتها كده زي ما حضراتكم شايفين. هدهن كل واحده بالزيت. تمام، ممكن تحطيها بقى هو زيت، اهم حاجه الزيت بيبقى طعمها حلو جدا. انا عملتها وخفيفه جدا. حشوه زي ما انت عايزه، لحمه مفرومه، جبن، موتزاريلا، اللي انت عايزاه. تمام، ودي عملتها حاجه حادقه جنب الفطور زي ما حضراتكم شايفين، حاجة برضو سريعة كده وما بتاخدش وقت. دخلتها الفرن لغاية لما اتحمر وشها، وعلى الفرن عادي مش الشواية، لغاية لما الوشين اتحمروا. طعمها لذيذ جدا وجربيها وهتعجبك. يا رب يكون الفيديو عجبك، وانتظروني في فيديو جديد من مطبخ هدى وعبير. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل سنة وانتم طيبين.